السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال ليكونومي مونيتير اي فينونسيير دو سيمستر 3. دونك اليوم ليبيزود رقم جوج، ليبيزود الثاني ديال التي دي رقم 3، اكزرسيس ديال التي دي رقم 3 اللي ديجا كنت بديت لكم في ليبيزود الاول اللي خدمت فيه جوج ديال لي كيسيون ديال لي ديفيزور دو كريدي والكيسيون ديال البوزوان ديال ليكيديتي بو ديال لا موني دو لا بنك سنترال. دونك ليكزيرسيس هو جاوبنا على السؤال الاول والسؤال الثاني، باقي لنا الثالث والرابع والخامس. السؤال الاول والسؤال الثاني هما لقينا في ديفيزور 0.24 البوزوان دي بنك موني دو لا بنك سنترال 240، ولقينا بان لا ماس مونيتير تزاد بهذا المونطو هذا. كلشي هادشي خدمناه. نشوفوا دابا كيسيون رقم 3. expliquer l'effet de la variation de taux de réserve obligatoire sur les réserves excédentaires du banque. يعني شنو التأثير ديال الفارياسيون دو réserve obligatoire sur les réserves excédentaires دي بنك. دونك حنا كنعرفوا بان الريزيرف كيساوي الريزيرف اكسيدونتير زائد الريزيرف اوبليغاتوار، اي كو الريزيرف اوبليغاتوار كيساوي هذاك الجي فوا لي ديبو افي ولا ديبو اتيرم على حسب الديبو اللي عندنا. داكوغ. دونك قال لك لا فارياسيون دو طو دو ريزيرف اوبليغاتوار هو الزي. نبدا بالحاله الاولى. سي جي طو دو ريزيرف اوبليغاتوار اوغمونت، يعني لا بنك سنترال زاد في الكوفيسيون دو ريزيرف اوبليغاتوار، دونك فورسيمون التاثير غادي ياثر في الريزيرف اوبليغاتوار. دونك الريزيرف اوبليغاتوار غيتزاد. داكوغ. إلا تزاد الريزيرف اوبليغاتوار دونك يعني باغ كونسيكونس ان ديمينيسيون دو ريزيرف اكسيدونتير، راه تزاد. هذا راه بقى قال لك نفس السؤال، قال لك توت شوز ايغال باغ ايور. ردوا البال، قال لك توت شوز ايغال باغ ايور، يعني ان الريزيرف بقاو هما لي ديبو بقاو هما حتى حاجه ما تبدلات. دونك سوبوزون ان الجي هو اللي تزاد، دونك هذا راه بقى هو. دونك يعني ان هذا الريزيرف اكسيدونتير غادي ينقص. دونك الريزيرف اكسيدونتير الى نقص كيعني لا ديمينيسيون دو لا كاباسيتي دو فينانسمون دي بنك، كيعني ديمينيسيون دو كاباسيتي دو فينانسمون دي بنك. حيت علاش؟ حيت لي بنك داك الريزيرف اكسيدونتير ديالها هو باش كيعطيو لي كريدي، يعني انهم كيعطيو لي كريدي على حسب الريزيرف اكسيدونتير اللي عندهم. داكوغ. شوفوا دابا الحاله الاخرى العكس. سي لو طو دو ريزيرف اوبليغاتوار ديميني، دونك فورسيمون الريزيرف اوبليغاتوار غادي ينقص، يعني الا مشى نقص هذا راه بقى، يعني ان الريزيرف اكسيدونتير غيزيد. دونك إلا زاد الريزيرف اكسيدونتير يعني أن غتزيد لا كاباسيتي دو فينانسمون دي بنك. كاباسيتي دو فينانسمون دي بنك. دونك هاد الريزيرف الطو دو ريزيرف اوبليغاتوار عنده واحد ليفي نيجاتيف على الريزيرف اكسيدونتير، يعني إلا تزاد لو طو دو ريزيرف اوبليغاتوار لو ريزيرف اوبليغاتوار كيتزاد ولا ريزيرف اكسيدونتير كينقص. إلا نقص طو دو ريزيرف اوبليغاتوار الريزيرف اوبليغاتوار كينقص والريزيرف اكسيدونتير كيتزاد. دونك بعبارة أخرى شنو هو التأثير ديال لو طو دو ريزيرف اوبليغاتوار على لا كاباسيتي دي بنك اكوردي دي كريدي. دونك إلا تزاد لو ريزيرف اوبليغاتوار هذيك لا كاباسيتي كتنقص، ولا نقص لو ريزيرف اوبليغاتوار الكاباسيتي ديالهم كتزيد. شوفوا دابا السؤال رقم 4 جاوبنا عليه. Déduisez le multiplicateur de crédit et calculez le total de crédit si la banque passe d'une situation d'emprunteuse de liquidité à une situation telle une réserve excédentaire. Donc, attends, la réserve excédentaire, ça c'est le multiplicateur de crédit. Donc, هذا السؤال il est très facile. Donc, السؤال رقم 4 كنعرفوا أن le multiplicateur de crédit K هو العكس المقلوب ديال لو ديفيزور، يعني واحد على لو ديفيزور، يعني هو راه واحد على بي زائد جي واحد ناقص بي، راه هذه هي اللي ديفيزور. هادي ديجا حسبنا ديفيزور، يعني واحد
على 0.24 يعني هو 4.16. هذا هو الملتيبليكاتور دو كريدي. قال لك لو نوفو كريدي التوتال ديال الكريدي اوكترويي باغ لا بونك، قلنا هو عطينا هاد العلاقه في الكور ريزيرف اكسيدونتير كنضربو في الملتيبليكاتور. دونك يعني نشدو الريزيرف اكسيدونتير عطاو ليا 500 نضرب في الملتيبليكاتور 4.16 يعني عطاونا الريزيرف اكسيدونتير. شوف قال لك calculer le total du crédit si la banque passe d'une situation emprunteuse de liquidité à une situation et il dispose de réserve excédentaire de 500. Le total de crédit, هو هذا هو كيساوي réserve excédentaire fois le multiplicateur de crédit. donc يعني غيخرج لينا 2080. donc l'interprétation نقولوا si les banques disposent de réserves excédentaires ou réserve excédentaire qui met la capacité de financement. À hauteur de 500. إلا كان البنك عنده واحد الريزيرف اكسيدونتير ديال 500 عندي واحد لا كاباسيتي دو فينانسمون دو 500 donc il pourra accorder de nouveaux crédits de 800 درهم. دونك هذا هو السؤال رقم 4. شوفوا السؤال رقم 5 آخر كيستيون. Expliquer et discuter différence entre multiplicateur et diviseur de crédit en caractérisant notamment le processus de la création monétaire de chaque cas. المهم هذا كيستيون ديال التيورا ديجا شرحته لكم في الكور. المهم نعاودو. المهم بالنسبه للبرانسيب دو ديفيزور repose sur l'hypothèse que si la monnaie créée par les banques commerciales qui déclenche le recours à la monnaie de la banque centrale, c'est-à-dire que le diviseur de crédit traduit tout simplement une situation de besoin de financement de banque commerciale auprès de la banque centrale. Donc le diviseur de crédit le besoin de la monnaie de la banque centrale اللي كيحتاجوا les banques pour octroyer nouveaux crédits. Donc, si la masse monétaire dépend de la monnaie de la banque centrale. Dans ce cas, le cas du diviseur de crédit, quand on a l'offre de monnaie est endogène. Et là, nouveau crédit de la banque dépend de quoi? Dépend de besoin de la monnaie centrale de la banque centrale. Par contre, pour le multiplicateur de crédit, l'axe, l'offre de la monnaie et exogène. يعني أن le multiplicateur de crédit traduit la capacité de financement des banques commerciales grâce à des réserves excédentaires. يعني أن les banques qui ont les crédits من les réserves excédentaires اللي عندهم. d'accord. donc باش تفهموا مزيان شنو الفرق بيناتهم أن في الديفيزور de crédit la capacité de financement des banques dépend de quoi? Dépend du besoin de la monnaie de la banque centrale. يعني عندهم كيعطوا الكريدي على حسب لو بوزوان على حسب لا موني سونترال اللي عندهم. باغ كونتر في الملتيبليكاتور دو كريدي ان لي بونك ان الكاباسيتي دو فينانسمون دي بونك ديبون دو ريزيرف اكسيدونتير ديالهم. دونك في الديفيزور كنقولوا لوفر دو موني اي اندوجين، في الملتيبليكاتور كنقولوا لوفر دو موني اي اكزوجين. دونك جيسبر انكم استفدتوا. او ريفوار حتى الفيديو جاي ان شاء الله تعالى. السلام عليكم.